أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى سيرة النبي فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة
نعمة ربك فحدث لا إله إلا الله. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له قل هو الله قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.